اوكي. اول شي تدخلون اليوتيوب، كيف تمسحون يعني فيديو من فيديوهاتكم. طيب ثم تدخلون على القناة، تضغط الفيديوهات، تدخل على أساس النقوط. لا مو الفيديوهات، دقيقة علق دقيقة. مو الفيديوهات، وشو إدارة الفيديوهات دي. دقيقة الحين بأشر عليها، بس دقيقة. تدخلون القناة إدارة الفيديوهات، الحين بأشر عليها. شفتوا هذه إدارة الفيديوهات، تدخلون عليها، تدخلون عليها، يطلع لكم 3 نقوط هنا. 3 نقوط تضغطونها، الشرط عليكم تضغطونها وحذف وبس. بس بعد في فيديو، بس ما خلص الفيديو لا. اوكي، راح اعلمكم كيف تسوون شخصية جاتشا لايف. اعلمكم كيف تسوون شخصية جاتشا لايف. اوكي، الحين راح اعلمكم. تدخلون على جاتشا لايف، تدخلون على جاتشا لايف، تدخلون على جاتشا لايف. لا مو جاتشا لايف، هذا البرنامج اللي فيه ألعاب مثلا بفلوس تخليها بدون فلوس. تدخل عليه، الشرط عليها، ثم تكتب اللي تبي أي لعبة مثلا فيها فلوس، يمديك تجي معك فيها فلوس. يعني تجي معك فيها فلوس. روبلوكس يمكن فيها فلوس، يمكن تجي معك فيها فلوس بس ما تدري. اوكي، تدخل عند الألعاب، تضغط عليها، تكتب اللي تبي. صديقتي أنجلا، اللي تبي. كتبتها صديقتي أنجلا. تدخل مو ذا البرنامج، اللي تبي يخليك بدون فلوس. حلو يعني حلو. ما أدري كيف أقول لكم، ذا البرنامج يجنن والله. يعني أقول لكم حملوه، صدق حملوه. راح أوريكم فيديو ثاني عن إيش، يعني فيديو خاص له، كيف أعلمكم كذا. آسفة بالغلط نزلته. مثلا نكتب اللي نبي، مثلا أنا بكتب الحين، خلاص راح أوريكم الحين جاتشا لايف، كيف أوريكم جاتشا لايف. ندخل على جاتشا لايف. هذه هي، دخلنا عليها. ندخل على جاتشا لايف، نستنى ما نحمل. ثم تضغط على هذا طبعا بالجالكسي بس يجي بالايباد. تختار اي شخصية انت تبي تسويها. طبعا الناس طايحين على الشعر اللي كذا فيه ما ادري وشو قرنين، بس ما راح اسوي بنت، راح اسوي ولد بس. يعني مو بس ما خلص الفيديو عشان يقول بس. اوكي، تختارون اللي تبونه وقبل الشخصية هذه. تدخلون هنا، تختارون الشعر ولا شيء، تضغطون على الشعر الملابس. اوكي، هذا اختار. اوكي، ثم نختار هذا الشعر لانهم مو طايحين على هذا الشعر، طبعا طايحين على الشعر اللي فيه قرنين. اوكي، بختار يمكن هذا. بعدين راح اختار مو ذا الشعر، طبعا طايحين على هذا الشعر. انا راح اغير، يعني بخلي شوي موضة يعني ثانية. اوكي، بعدين نختار اللي نبيه. اوكي، نختار اللي نبيه. اوكي، وبعدين اللي تبونه سووا، وبس في اشياء لها اومن، يعني حلو. الطاقية دي احبها، راح احط القدرة الحين. القدرة حلوة، يدي القدرة ذي اللي أول حلوة. راح أرجعها، بس خلني أختار في أحلى منها. بعدين جيتلكم. أوكي، اليوم قاعدة أركض، قاعدة أمشي يعني. راح نختار قدرة أنا وقسم. أحب القدرة اللي شوية طايحة، مو طايحة حقت البنات، حتى الأولاد، مو طايحة على الوجه حقت الأولاد. لا، حقت الأولاد شوي مرفوعة، بس هذه اللي طايحين فيهم لازم نسوي اللي طايحين فيهم. طبعا لا، ما عجبني ذا الشكل. لا بغير دقيقة بس. بعدين نختار اللي نبيه.
شخصية البنت. خلصنا والله، بس لا ما خلص الفيديو. أعلمكم شخصية البنت. أوه تعبت. يا عم ملابس ما عجبتني غيرتها. يلا الحين راح نعلمكم بنت، شخصية بنت. قسم تعبت. اوكي، وبعدين نختار اللي نبيه. اختاروا اي شعر انتم تبونه، او عادي غلدوني. بس الناس الحين على الشعر اللي فيه قرنين. ان شاء الله توصلون للمشهد 100,000 أو 100. شرط مش يعني توصلون يعني توصلون مشاهدة إن شاء الله 60 مشاهدة. يعني أنا ودي والله 60 مشاهدة وأكثر إن شاء الله، بس ما يمديكم توصلونها. يعني الحين أنت اللي قاعد تطالعني يمديك توصل ل 60 مشاهدة. الحين أنت انشر ذا الفيديو، حط قصتك، انشر ذي القناة. أنت اللي قاعد تشوفه انشر ذي القناة. ليش ما تنشر؟ انشر، هذا شيء عادي ترى، انشر. اوكي، خلصنا ذيك اللي عندي. اشتركوا بقناتي عشان يطلعلكم كل جديد، ومع السلامة.